ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. الناس اللي متابعيني والناس اللي اول مره تشوفني، كل سنه وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم يا رب وعلى الامه الاسلاميه كلها. النهارده تاني يوم العيد قررت اعمل لكم الفته المصري اللي انا وعدت بيها اصحابي في الرحله، فاتمنى تعجبكم وهم يردوا علينا بقى بالفته السوري عشان نشوف الفته المصري ولا الفته السوري اللي هتغلب. وكل سنه وهم طيبين يا رب وبخير وبسعاده. انا حضرت الحاجه وهقول لكم انا حضرتها ازاي. اولا كده ده العيش عندي اهوت، انا قطعته وحطيت عليه زبده ودخلته الفرن اتحمر اهو بقى كده تمام. بعمل ايه بعد كده؟ بحط الشوربه عليه. طيب طبعا عارفين كلنا بنسلق اللحمه ازاي. بنغلي ميه وبنحط البوكيه جرنيل، بيبقى عباره عن جزر وطماطم وجزر وطماطم وبصل وورق لورا، وبنحطه في الميه وبنحط اللحمه وبنشيل الريم بتاعها لغايه لما الشوربه تبقى نظيفه، وبعدين بنديها ملح وفلفل. والناس اللي هي اللحمه بتغيب في التسويه معاها ممكن تحط لها نص معلقه سكر، ده بيسرع في تسويه اللحمه تمام. بس انا هحط هنا الشوربه اهوت، محطش كتير عشان ما يبقاش معجن زي ما انتوا شايفين اهوت. الشوربه طبعا بتبقى مغليه علشان ايه؟ علشان العيش يدوب، مش كتير زي ما قلت لكم عشان يبقى العيش مقرمش اهوت. بس بقلبه كده اهو. تحسوا انه في صوت خرفشه في العيش، وانا عايزاه يبقى ايه؟ يبقى كده عشان ما يبقاش معجن. ممكن نديله ايه شويه صغيرين كمان على الاطراف كده وهنا اهو. بس كده خلاص تمام. اول ما بيتشرب الشوربه بعمل ايه بقى؟ بحط عليه الرز طبعا عارفين بنعمله ازاي. بنحط حته زبده وشويه زيت وبنشوح الرز، وبعدين بنديله الميه لازم تكون فوق الرز بحاجه بسيطه كده عشان ما يطلعش معجن. ولما بيشرب الميه بنهدي عليه النار ونقلبه، وكل شويه بقى بنشوفه لغايه لما يستوي. خلاص اهوت العيش اهوت بقى كده. انزل بقى عليه بالرز. بسم الله. بصوا بقى الرز اهوت كده. احط طبقه رز كده كفايه طبعا عشان ما يبقاش كتير. اهوت تبدا اوزعه كده. ممكن نحط شويه كمان. اهوت كده. شايفين المنظر؟ اخر خطوه بقى هي الصلصه. عندي الصلصه اهيت. الصلصه دي بتتعمل ازاي؟ بقى عندي توم مفروم، بحط زبده وشويه زيت وبنزل بالثوم المفروم احمره. اول ما بيتحمر بديله شويه خل صغيرين، وبعد كده بنزل بالطماطم او بنزل بالصلصه تمام، وبديلها الملح والفلفل بتاعها وبسيبها لما تغلي اهو زي ما انتم شايفين اهوت. ان شاء الله تعجبكم وتقولوا لي رايكم ايه، وتقولوا لي بتحبوا تاكلوا في العيد ايه. الناس اللي بتحب تاكل فته والناس اللي بتحب تاكل اكلات تانية شاركوني كده في التعليقات. ان شاء الله تعجبكم. بابا ده
بس كده. اخر خطوه عندي بقى بعد ما اللحمه اتسلقت، انا اخدتها وشوحتها بشويه زبده كده وحمرتها اهيت. بنزل عليها بقى بالايه، باللحمه كده. اللحمه طبعا بقى واخده ملح واخده فلفل والزبده اهيت. كده يبقى طبق الفته خلص اهو زي ما انتم شايفين. شايفينه كده اهو. يا رب ينول اعجابكم يا رب، وتاكلوه بالف هنا وشفا. واتمنى الناس تجربه، والناس بقى يبعتوا لنا طريقه الفته السوري عشان نشوف بقى. وبالهنا والشفا عليكم، وكل سنه وانتم طيبين. مع السلامه. صورتها لكم اهيت برضو في مكان نور فيه اوضح عشان تشوفوا الجمال بقى والتكات والحركات. كل سنه وانتم طيبين وبالهنا والشفا.